عرفتوا البنات، كنمشي نشوف الخبز وكنرجع للصاله. اختي، انا غنجمع الصاله ديالي، غادي نقيها، نقي حويجاتي، اللي تنفض تنفض، اللي تجمع تجمع. تربحي اختي هي بداره وتدي داره وتشبع داره. الناس البنادم اللي ما كيعترفش بالجميل هذا اللي يصلح ليه. نجوع فين اختي؟ الناس ديال الناس اللي هنا في طنجه بعدا ما كنعممش، ولكن شي وحدين امجوع فين على ديورهم. تقولي كيكريو لك هنا اللويز، تقولي انت راه زعما مفطحه جاية تكري عليهم. سيري اختي، راه غير الظروف. ما انا راه تلقاني عايشه احسن منك، انا يمكن لي كاري احسن منك، انت اللي عندك دارك. واخا انا ما فياش هاد القاعدة ديال قول انا احسن من شي حد، حتى شي حد ما احسن من شي حد، كاملين ولا 9 شهور كلشي بحال بحال. غير هو الانسان كيخلق بعض المرات كيخرجوا الاخبث فيك، فهمتي؟ واخا كتكون شتي خبيثة هما كيحاولوا يخرجوا الاخبث فيك ويحكموا عليك في الاخر ويقولوا انت خبيثة، وانت ما خبيثاش، هما اللي ضغطوا عليك باش كترجعي تقولي شي هضره اللي انت اصلا ما كنتيش معوله تقوليها، انت اصلا كتحشمي تقوليها حتى بينك وبين راسك. الله يهدي ما خلق. المهم شعاري انا من اليوم البنات، صحتي ثم صحتي ثم صحتي وجيبي، c'est tout. ملي كتفني صحتها في ديال الكرا، شوفي اختي كتكري الديور ماشي كنقول لك خنزيهم، ما تخنزيهمش، خملي علاش قديتي، ولكن تبقاش كل نهار حكو فركو وما تخلي ما ديري. لا لا اختي، انا ما كنصحكش بهذا الشيء، خملي بالقياس. اليوم عيانه، عرفتوا انا الدار البنات بعدا راه خليتها دابا هادي شي 4 ايام، عرفتوا انا كنجفف غير كل يومين، كنجفف نهار كنجفف ونهار لا، وبعض المرات كنخليها يومين بلا جفاف بحال البارح واليوم. راه اليوم ما عرفتوش غنجفف ولا لا، ولكن يمكن غادي نطرف وصافي شوية باش نحط حويجاتي. المهم بغيت نقول لك ما تعطيش الجهد اختي في ديال الكرا، حتى في دارك ما تعطيش الجهد، راه حتى حاجة ما تستاهل منك الجهد. اللي يستاهل منك الجهد هو انك تنوضي في الصباح وتهلاي في صحتك وتاكلي شي موكله زوينة، تاخدي شي دوش زوين، تخرجي ديري sport، تاكلي ماكله هكايا فيها فيتامينات، فيها يعني باش تقواي، باش توقفي، باش الماكلة اللي غتعاونك، فهمتي؟ ديري شي activité في حياتك باش ما تمرضيش. اما الشقة اختي راه خا تخليها سيمانه هكاك، راه واحد النهار غتنوضي تجمعيها. هو فعلا كيتجمع الشقة عليك، ولكن اختي الا ما قداش ترتاح، ما تعطيش الجهد. عطيت الجهد انا بزاف، عرفتو؟ عطيت الجهد بزاف بزاف. اللي خلاتك خليها، اللي خلاتك خليها، ما تتعلقيش بها اختي. قالت لك bye bye سلامه، قولي لها bye bye مع جوج سلامات، bye bye مع جوج ديال السلامات، ماشي سلامه وحده، جوج ديال السلامات ولا 10. اللي محتاج انك تعطيه جهدك اختك ووليداتك وراجلك الا كان مهلي فيك، وحتى الا كان شي واحد ما مهليش فيك تا اختي ما تعطيش جهدك، عطية جهدك مع اللي مهلي فيك، مع اللي كيبغيك، مع اللي كيضحي بنفسه على ودك. ما خلقناش ربي غير باش نشقى ولا حنا ربي راه خلقنا، حنا ربي راه خلقنا وصى علينا بزاف. الرسول صلى الله عليه وسلم قبل ما يموت وصى علينا، وصى على النساء، اوصيكم بالنساء خيرا، وصى على الصلاة، فهمتوا؟ باش تعرفوا حنايا الانسان، حنا العيالات راه عندنا واحد القيمة. الا اختي نزلتي انت من قيمتك، شكون اللي غادي يطلعها لك اختي؟ شكون؟ حتى وحده ما غتطلعها لك، حتى وحده ما تبغيك تكوني احسن منها. تهلاي في راسك وشوفي مستقبلك، واخا يكون على حسب راحتك. اللهم اختي بعدا مرتاحة فلوسي في جيبي وعايشة حياتي بالطول وبالعرض، ولا جالسة في ديور الكرا وكنموت فيهم. كاع ما كتخلصينا، كاع ما كديري لنا، كاع ما كتركينا، او كاع لا اعترفي ولا كاع لا تعترفي، راه ربي كيشوف. قاعدة ما كنحمقش راسي مع البشر. راجلي كيقول لي مسكينه ما تعطيش انا الجهد، ما تعطيش الجهد، تهلاي في صحتك. انا الطبيب منعني باش نهز الثقل والخيل، اختي هزو الثقل والخيل نخمل وخيل، لا هذه الدار ما خصهاش نكرفصها. اختي تكرفص ولا اصلا الدار اللي كتكون ما مفينياش راه كتضيعي صحتك، واخا كتخمليها والله ما كتحسي بداك، ما كتحسيش بهذا. ما كتحسيش بالرضا. يعني واخا جمعتيها فعلا انت راضية على نفسك انك جمعتيها ودرتي اللي عليك، ولكن باش تعجبك ما كتعجبكش، لان مكرفصه الدار اصلا. ناوية ان شاء الله الا بقيت في الدار نخملها وما نخلي ما ندير البنات، نجمعها هكا نسكسف على الحالة. ولكن اختي نيتي كتغلب البشر، نيتي كتغلب البشر. جمعت السدادر هنا، المخدة البنات درت نص هنا ونص درتو الفوق. المهم تنجمعو يمكن تما، ما بغيتش البنات كانوا كيتكركبوا ليا من تما هادوك. المهم غنجبد البنات شي ليزار وغادي نغطي هادشي اختي، راه عندي بعيد البنات، ضروري غادي نغطي هادشي. خليت ال tapis مطلوق على ود الصلاة، نقدر نجمعو غير شوية من هاد البلاصة هادي، نطويه شوية. غنبقى اختي نصليو هنا، ونيت باقي بارد الحال الصراحة، ما بغيتش نخلي بناتي على الدص. ال rideau غادي نخليه حتى نبغي نرحل ونحيدو البنات. ديك الساعة نصبنو نديه نقيقي، نصبنو غير في la machine. المهم انا غادي نحاول كل ما نرحل ان شاء الله كل مرة ندير حاجة، نغسل حويجاتي، نحك ميعناتي، نصبن هكا شي حاجة اللي كتخص تصبن، باش ملي نوصل تما ان شاء الله كلشي نردو نقيقي. وهنا البنات هاد ال coiffeuse صراحة ما لقيتش فين نديرو، ان هذاك عندي عامرة لهيه، صافي خليتو هنا البنات. هانتوما هادشي اللي كان. هادوك الصلا غادي نحيدهم، كسميتو طلامطه البنات، راه نديتهم للبالكون نفضتهم مزيان مزيان، غادي نردهم هنا ونغطيهم حتى هما. وهادو الصلا البنات غادي نشوف ليهم شي حل، هادو غادي نجمعهم ضروري عبايد ديالي البناتي. هادشي اللي كان كبيتات. المهم كل مرة ندير حاجة البنات. هانتوما المهم تجمعات شوية اختي. المهم الغبرة ما تبقاش تدخل ليها على حويجاتي وصافي. تيجي راجلي شوف كيدير داك الصاجمون، نخليه لاختي، غنخليه لها هكاك باش تعلم تهضر. وبالنسبة للخبيز البنات هي طابت. المهم اختي خبيز ديال الدار، عجنتها بداك الخبز اللي صيفطات، عجنتها بداك الطحين اللي صيفطات ليا الام ديالي الله يخلف عليها. عرفتو جات رطيطبه البنات، شهوة منها. حتى هذه ديال الفران جات فنه. عرفتو الطحين اللي صيفطات ليا ما كيطلقش هكا السميده في الارض، مغرب الواعر. المهم هادشي اللي كان. الرحيل صعيب البنات، ماشي ساهل، ولكن خصك ترتبي امورك وما ترحليش مزروبه. رحلي غير بلاتي عليك باش ما تجهديش راسك. المهم انا تقريبا ساليت، دابا ندوزو واحد الشفاف ضروري باش تبقى ليا الدار نقيقيه. كاش ما يطلع نهار اللي سكنت في هاد الدار وانا راكبني البنات العصب وال tension، بهاد كسميتو، بهاد الصداع اللي في الزنقة و l'ambulance، الله يحفظ الله يشافي هادو اللي فيها يوميا. ويك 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 ويك. عرفتو الراس ديالي كيبغي البنات ينفجر. انا من النوع اللي ما كنبغيش نعيش البنات في الصداع، راه حتى حاجة ما كتجي مكموله البنات، كتبيع لكم الكذاب. الدار هادي واخا زعما الشارع زوين وهادي فيها الصداع، وانتم شفتوا les défauts في الدار، يعني من هنا لفوق الانسان واخا غيضحي بشي حوايج، المهم اختي بعدا يكون مرتاح، يكون مرتاح صنت العظامو. اجي خواتاتي هنا باش تشوفوني شنو كندير. انا اختي كنتعاد في التصوير، خلي معاكي واحد like. انت الحبيبة ديالي غادي نحطهم هنا. شبعوا غبرة، شبعوا شبعوا البنات، عرفتوا تكرفصوا هاد المدة هادي ولاو حالتهم. ما كنقول لها صلحي لي دار، ما كنقول لها رضعت فيها شي حاجة كنصلح من جيبي، وكتزيدها هي على 5 ايام. الا ما خلصك شهرين صاحبتي كتنكري الخير، انا عطيك الشهر ديالي مازال ما سكنتوش وكتقولي خلصك شهرين وخلص. اختي كيفاش خرج فما كلام خايب، والله ما كنبغي نخرج البنات كلام خايب من فمي. كل واحد كيتجازى على قلبه، كل واحد كيتجازى على قلبه. ما يعجبش الواحد راسو ويطلع السما ويقول انا وصات وانا عندي الدار. ما عندك والو اختي، الدار تموتي. شوفي انت واش عشتي شي حياة زوينة، واش راكي فرحانة ولا ما فرحاناش. اما الدار راه كتخليها هنا وكتزيدي كتزيدي وكتمشي بحالاتك. المهم البنات غادي نحطكم اختي وغادي ندوز الجفاف معكم، ما ندوزش اختي الجفاف بوحدي، نتوما دوزوا معايا الجفاف. المهم البنات غادي نحطكم هنا في شي بلايصه هكا باش تشوفوا معايا شنو كندير اليوم. صليت الظهر، يمكن نخرج نجيب العنوقه نديرهم بالجلبانه وبطاطا، ونجيب شوية dessert لبنيتاتي ما كياكلوش ال dessert. عرفتوا يا البنات انا في جره الكرا وفي جره هاد الغلا اللي في هاد المدينة، راجلي كيقول لي في قنيطره البصله دايرة 7 دراهم، هنا دايرة 15 درهم، وصلت ل 15 14 درهم. دابا ما عرفتش صراحة شحال، داك النهار جبتها ب 12 درهم لقيتها قلت لكم رخيصة شوية، طاحت زعما على 17 على 14، ما هي ما رخيصاش اختي. البصله راه فاش كتوصل 5 دراهم راه غالية، حق يتقال. مني سكنت في هاد طنجه اختي وانا نجيب ال dessert بالقياس، نجيب هادي بالقياس، والله الا عرفتو ثلاجتي ما كتعمر لياش نهائيا. علاش؟ باش نخلص الكرا، باش مولات الدار ما تحش فمها، باش مولات الدار دير، باش مولات الدار ترتاح، باش مولات الدار ما تخرجنيش، باش مولات الدار، باش مولات الدار، باش مولات الدار. ايوا نوال شكون يقول فين هي نوال؟ شكون يقول نوال؟ وشكون يقول نوال وبنيتاتها؟ انا ال dessert كنجيبو مثلا هاد السيمانة ناكلو فيه، السيمانة الجاية محاش نجيبو، تا السيمانة الاخرى لقيتو غالي. مالي اختي هذوك فلوس زايدين فيا اللي كنعطيك انت كتزيدي تحلي فمك وتشرعي فمك، وانا الحمد لله عندي الحل، انا الحمد لله عندي الحل ودايرها لراسي. ندير ليهم ان شاء الله. شوفوا البنات هذه كنت لقيت داك لامول 3 دراهم كيبيعها ديال الصينية، فيها حتى داك ديال البراد وداك الطبيقه ديال البراد حتى هي فيها داك اليديد ديال البراد، وفيها هذيك الطبيقه اللي كتحط عليها البراد 3 دراهم. وعجباتني في هاد الخضيضره، كنت كنبقى نغطي بها ال coiffeuse بحال الصاله ديالي اللون ديالها. انا صراحة شريتها الصينية، ماشي اصلا الصينية ديال الحديدة البنات، كانت عندي وحيده وما بقاتش، صافي قلت غادي نغطي بها ال coiffeuse. هادي البنات البارتشي، واحد اللعبة كنقلعبوها انا وبناتي فاش كنقنطو فن البنات. هانتوما كاينين الناس اللي كيقولوا هاد اللعب قمر، لا ماشي قمر اختي، هذا ما كنلعبوش حنا بالفلوس، راه كنلعبوا غير باش نتسلاو وصافي. المهم سميتها بارتشي، الا بغيتو تاخذوها لوليداتكم دايرة 80 درهم. هانتوما كيجيو فيها انا كل واحد فينا كياخذ لوين. هانتوما فيها الحمر والخضر والصفر وازرق، وكتجي فيها هذا، كيجي فيها هذا باش كتلعبوا، هذا باش كترميوه كتبقاو تحركوا به. هذا شنو سميتو البنات؟ دومينو، ما عرفتش سميتو، يمكن دومينو. المهم كتبقاو هنا مثلا حتى الحمر الخضر، كتحطي الخضر هنا وكتبقاي تخرجي وكتزيدي بداك الشيء، كيف كتلوحي كتشوفي شحال كتزيدي. واللي عندها الحمر كتلعب هنا، اللي عندها الصفر هنا، وكتبقاو تمشاو مع الطريق حتى كتدخلوا لداركم. عرفتوا فنه البنات، تاخذوها لكم وليداتكم فنه. مرة مرة لعبوا مع وليداتكم، ديروا لهم الخاطر.